اهلا وسهلا بحضراتكم. والنهارده جاي اتكلم مع جمهور النادي الاهلي واساله سؤال صغير كده. جمهور النادي الاهلي عايز ايه؟ عايز مكسب ولا عايز اداء ممتع؟ طبعا انا عارف ان جمهور النادي الاهلي جمهور طماع وعايز المكسب والاداء الممتع، بس انا بقول له صعب جدا ان الاداء الممتع يكون موجود في كل المباريات. اي نعم، النادي الاهلي عود جمهوره على كده وده مش جديد على النادي الاهلي ولا كتير عليه، بس في اوقات كتير بيبقى صعب الاداء الممتع مع المكسب. والفريق البطل اللي هو بيعرف برضه يكسب رغم الاداء السيء او الاداء الغير منتظر من النادي. بس مش هو ده الموضوع اللي انا جاي اتكلم فيه النهارده، انا جاي اتكلم في حاجه تانية خالص. بس قبل ما اكمل كلامي، اللي مش مشترك في القناه يتفضل يشترك ويفعل الجرس، ولو عجبك الفيديو دوس لايك. انا جاي اتكلم النهارده على المبادئ والقيم اللي النادي الاهلي ارسخها من زمان بين اللاعبين وبين المدير الفني. احنا شفنا في انديه كتير لاعب مثلا زي شيكابالا رمى العراقه في وش كابتن حسن شحاته وكمل في اوضه اللبس بالفاظ مع كابتن حسن شحاته. كابتن حسن جه ياخد اجراء معاه، تم اقاله كابتن حسن شحاته والابقاء على شيكابالا. بنلاقي الايام دي التاريخ بيعيد نفسه، وحازم امام بيرمي التيشيرت في وجه باتشيكو، ومحمود علاء بيرمي زجاجه المياه في وجه باتشيكو، وباتشيكو بيجي ياخد اجراء نادي الزمالك بيقيل باتشيكو وبيبقي على محمود علاء وحازم امام. طبعا والنادي الزمالك في التصرفات دي، في التصرفين او في الموقفين مخطئ تماما، لان خلاص اللعيبه اعتادت على انها تقدر تغير المدير الفني في اي وقت. على الجانب الاخر ظهر الموقف ده في النادي الاهلي، محمود عبد المنعم كهربا مع موسيماني، وموسيماني اتخذ القرار ومجلس اداره النادي الاهلي ايده. الغريب بقى ان في لجان الكترونيه داخل جماهير النادي الاهلي بتطالب برفع العقوبه عن كهربا او تخفيفها. والشيء الغريب ان ده مش جمهور النادي الاهلي اللي هو هيطالب برفع العقوبه على كهربا، لان دي مش اول غلطات كهربا ان هو يغلط ويعتذر يغلط ويعتذر. وقبل كده كان مع نادي الزمالك بيغلط غلطات اكبر من دي بتصل الى البصق على الجمهور. ولو مجلس اداره النادي الاهلي استجاب للجان الالكترونيه دي وخفف العقوبه عن كهربا او رفع العقوبه عن كهربا، في يوم من الايام هنشوف كهربا بيبصق على جمهور النادي الاهلي زي ما بصق قبل كده على جمهور نادي الزمالك. فانا بطالب جمهور النادي الاهلي بانه يخف شويه على موسيماني وما يمشيش ورا اللجان الالكترونيه اللي بتطالبه بالهجوم المستمر على موسيماني سواء كسبان او سواء خسران. لا، انا بقول له بص شويه للعيبه وشوف اللعيبه اللي عليها الدور الاكبر داخل الملعب، اللعيبه اللي لازم تلعب كلها بروح زي الشناوي زي ايمن اشرف زي ديانج زي حمدي فتحي. صراحه انا بشوف دول بيعرقوا فعلا في الملعب، وفي لعيبه بتلعب بلا مبالاة او بتلعب يعني بطريقة كده يعني مش ما فيهاش روح او حماسة اللعب لفريق بطل وعايز ياخد بطولة، زي محمد هاني زي عمرو السولية زي حسين الشحات زي مجدي قفشة. لا يعني دول المفروض لو عندهم ربع حماسة طارق حامد في الملعب النادي الاهلي هيكسب وهيأدي اداء ممتع. فاللعيبة على هواها ان النادي الاهلي يمشي ورا اللجان الالكترونيه دي ويخفف العقوبه على كهربا، لان بيقول لك ان دور المره دي على كهربا، الدور الجاي عليا، في ظل الملايين اللي بياخدوها. مش عايزين مدير فني يتحكم في مستقبل اللعيبه، لا اللعيبه هي اللي نفسها تتحكم في مستقبل المدير الفني. والغريب عن كده يجي يجيب لك مقارنه بين فايلر وموسيماني. طب فايلر ده ترك الاهلي في اشد الحاجه اليه وساب الاهلي ومشي، وموسيماني جالك. طب فايلر لما تقارنه بموسيماني حتى هتقارنه بايه؟ فايلر كل انجازاته ان هو عمل النادي الاهلي اول في ترتيب الجدول الدوري العام، وجه موسيماني كمل وخد بطوله الدوري العام وخد بطوله افريقيا وخد بطوله كاس مصر، بطوله افريقيا بعد 7 سنين او 8 سنين صيام، وكاس مصر بعد 3 سنين او 5 سنين صيام، وخد تالت عالم بعد 10 سنين ما حققناه قبل كده. يعني راجل ومنتظر بطولتين سوبر ومنتظر بطولتين اللي هو السوبر الافريقي والسوبر المصري. منتظر يعني مستني ايه من راجل حقق كل النتائج ده وبتحاسبه على ايه؟ بتقارنه بمين؟ الغريب من كده ان كل الشواهد بتؤكد ان في حرب ضد مجلس اداره النادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي الحقيقي. الدليل ان كل ماتش للنادي الاهلي على بين سبورت يقول لك المعلق للمباراه هو احمد الطيب، وهم عارفين ان جمهور النادي الاهلي مش طايق احمد الطيب ولا طايق يسمع صوته ولا طايق تحليله على مباراه النادي الاهلي. طب ليه دايما بيتم كده؟ لان في ناس كتير بتلعب خلف الكواليس على مضايقه جماهير النادي الاهلي ومجلس اداره النادي الاهلي، وبعد كده يمنوا عليهم يقولوا طب هنغير المعلق. ده احمد الطيب ده ما بنشوفوش بيعلق على ولا مباراه على بين سبورت، اشمعنى مباراه الاهلي بالذات يجي يقول لك والمعلق هيبقى احمد الطيب؟
فعلى جماهير النادي الاهلي الواعيه ان هي تساند المدير الفني مسانده فعليه، ويصبروا عليه للنهايه. والنادي الاهلي ما بيحاسبش بالقطعه، النادي الاهلي بيحاسب بنتائج الموسم الكامل. وجمهور النادي الاهلي مش هو الجمهور اللي ينقسم على ناديه او على مجلس ادارته او على المدير الفني. جمهور النادي الاهلي احنا داخلين على مباراه هامه جدا اللي هي فيتا كلوب، ودي مفترق طرق للنادي الاهلي في بطوله دوري ابطال افريقيا، يا نكون او لا نكون. بمعنى ان جمهور النادي الاهلي لازم يشعر اللعيبه ان هم السبب. جمهور النادي الاهلي لازم يوري اللعيبه فعلا ان هم السبب، سبب حصولكم على البطوله او الاستمرار، او سبب خروجكم من البطوله. ويشوفوا اللاعبين المؤثرين اللي هم متخاذلين في المباراه، ويشوفوا اللاعبين برضو اللي استماتوا واستقتلوا في المباراه، ويدوا دول حقهم ويدوا دول حقهم. لكن ما تعفيش اللعيبه من المسؤوليه وتسيبهم احرار يتحكموا في مصير المدير الفني، لان مصير المدير الفني اللي يتحكم بارجو اللعيبه ده ما يبقاش نادي عايز ياخد بطولات، ده يبقى نادي عايز يلعب او يؤدي اداء يبسط جمهوره او يبسط الغالبيه من جمهوره. لكن انا شايف جمهور النادي الاهلي الحقيقي الواعي لازم يساند موسيماني وما يمشيش ورا الحمله الشعواء اللي هي بتقول موسيماني لا يصلح لقياده النادي الاهلي. شكرا والى اللقاء.